أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده أكبر عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا صلى الله عليه وسلم. لا تكون مؤثرة بشيء إلى كريم الله مكتب من اللي جوات مخوي جاركم إلا إيه كريم الله لن تبيه جاركم إلا دخل إيه كريم الله دخل إلا تزمين الله يا الله يا الله